اخواتي وحبايب قلبي، فيديو النهارده مختلف. هنجيب اي حد من على الطريق وننزل تحت الارض ونشوف رد فعله ايه. تعالى يا رب نلاقي حد هيك. مخليش حد يشوف الكاميرا يا نجم يا رب. يا ريس السلام عليكم. عامل ايه يا غالي؟ رايح فين كده؟ حركة من المحطة اللي هناك دي. ماشي تعالى بس اوريك حاجة ثانية واحدة. دي واحدة دي واحدة من شوية وانا ماشي الحتة دي يعني بص يا نجيلة اي بيطلع منها ناس ايه اللي هتطلع؟ الارض هتطلع زرع ولا هتطلع بني ادمين؟ ما اعرفش، تقريبا حد حط هيكل عظمه مش عارف. يا عم عظم ايه بس؟ سيبك من التخاريف دي كلها، كل ده كلام فاضي. كلام فاضي ايه؟ انا بقول لك شايف الناس. الارض هتطلع زرع ولا هتطلع بني ادمين؟ انا شايف بني ادمين طالعه. انا مش شايف حاجه. شايف ايه؟ فين البني ادمين؟ انا بقول لك انا شايف ناس طالعه من تحت الارض. يا عم بني ادمين فين البني ادمين؟ ده تهيؤات يا عم الحاج، ده شغل جنان ده. جنان يا الارض عم. هتطلع زرع ولا هتطلع بني ادمين؟ مش عارف اصلا، ده انا من شويه لقيت ناس طالعه. يا عم ناس ايه؟ ناس ايه اللي طالعه؟ الارض هتطلع. انا حاسس الشارع كله ده جري. شفت المحطه اللي انت رايحها؟ شايف. انا شايف العربيات ماشيه من غير سواقين. دي تهيؤات بقى جايه لك انت. لا مش تيارات. مفيش يا عم. فين الناس دي؟ فين الارض بتطلع الخضره دي؟ ده مش خضره يا حاج. منين بني ادمين؟ الارض دي بتطلع بني ادمين. منين؟ فين البني ادمين؟ طب بقول لك على حاجه يا حاج. هقول ابسطها لك. بساطها. انت شايفني طيب؟ انا شايفك اهو. يا حاج في ايه؟ تضرب فين؟ ده انا لحد فيه لا حد. لا لا انت طلعت منين؟ يا عم خد يا عم بس. يا عم خدعه خدعه خدعه. يا عم خدعه والله. الكاميرا دي بتصور في كاميرا خدعه. انت وقعت قلبي يا عم. جمد قلبك كده. خدعه والله. اهم حاجه انت مش زعلان. لا مش زعلان. مش زعلان. ده انت وقعت قلبي خالص. لا يا عم جمد قلبك كده. ده خدعه مش حقيقه، ده كله خدعه. اهم حاجه هو بنزيع. زيع يا عم. مش زعلان؟ لا مش زعلان. زيع حبيبي.